بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في قناتي مطبخ أم نزيه. معي أنا أم نزيه. نرحب بكم دائما وأبدا. الأخوات اللي زاروني جديد نقولها مرحبا بكم. اليوم مع الوصفات دائما. اليوم وصفة يعني جديدة ومبتكرة. هذا المول تاع الموسكوتشو اللي دار حالة بصح جبت لكم بطريقتي. طبعا جبت لكم جميع اسرار نجاحها باش تتقلب لكم وتجي مسقمه كما راكم تشوفوا وما تخسر لكمش. وجبت لكم اقتراحات عديده ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفه تاع نهار اليوم. فقط اختي ما تنسيش الضغط على الجام وتبارطاجي الوصفه لاصحابك وحبابك. علاش لا. اليوم الوصفه هذه راهي فيها السلق. كما دائما نلقى الاخوات يطلبوا وصفات بالسلق وكانني مانيش دايره. دائما نقول لكم ديروا ريشيرش في قناتي، راهي كاين وصفات ياسر بالسلق. ان شاء الله يا ربي يعجبكم تجربوهم وتطبقوهم طبعا. فقط هذا كي ندير لكم حاجه وصفه ماذا بكم كي تشوف فيه 7 دقائق 8 دقائق 9 دقائق راهي ماهيش هكذاك. راكي كل كلمه نقولها راهي عندها كما نقولوا عندها فائده في الفيديو. لهذا ما تبدوش تعقبوا في الفيديو، تبعوه يعني دقيقه دقيقه. وهذه وصفة يعني تحبوا ديروها مقبلة وحدها ناشفة، ولا تحبوا ديروها طبق رئيسي يعني بلا صوص كما درتها لكم اليوم. وعطيت لكم ثاني قلت لكم اقتراح، قلت لكم تحبوا ديروها بلا صوص تحبوا ديروها ناشفة. اروح لهون نوريكم الطريقة نتاع الوصفة تاع نهار اليوم بإذن الله. اليوم درتها لكم بلا صوص. شوفوا كيفاه جات. تحبوا ديروا الكرات هذوك تاع الدجاج مع لاصوص وما ديروهمش كاع لداخل. انا هذه كاقتراح راح نعطيه لكم باش يولي لكم طبق فخم. انا درت الكرات هذوك لداخل ويعني واللي تحبها يعني يجي كامل. ستور تعد عائله كبيره يعني ديريه مع لاصوص هذوك الكرات. راح نبدا على بركه الله. اول حاجه يا خواتاتي واش راح نديروا؟ اكيد راح نبداو نخدموا لاصوص اللي هي راح نطيبوا اي قطعه تاع دجاج عندكم، لانه من بعد رايحين نفتوه. كما قلت لكم رايحين نديروا شويه نتاع زيت وشويه نتاع سمن، وكما عودتكم نحمر شويه داك الدجاج. هذاك الكركاس راني نحيت منه صدر تاع الدجاج اللي درت به الكرات، وهذاك درتو كما هو به من بعد نفتو. قطعوا البصل هنايا قطعه تكون شويه خشينه باش ما يطلق لكمش الماء. ونبداو نقلوه كيما هاك. بعد كي نعرفوا هذاك البصل بدا يذبل وبدا يطلق في الماء نتاعو، نروحوا نزيدوا سنينات نتاع الثوم وكمثله نحركوا شويه ونبداو نزيدوا في لي زيبيس اللي دائما نقول لكم راهي اختياريه. واش حبيتوا ديروا درت ريقه نتاع رند ودرت المعدنوس وريحه. ندير هنايا تحبوا هنا قرفه تحبوا ديروا مرق احمر يعني اختياري. درت شويه كركم شويه فلفل اسود وشويه راس الحانوت والملح. كما قلت لكم تحبوا ديروها مرقه حمراء. من المره الاولى ديروا طماطم هذيك تاع المعلبه. نمرق هنايا حتى يعني كميه قليله ماهيش ياسر. تحبوا تزيدوا شويه فرينه باش تثقل لكم من بعد نجو هذاك صدر الدجاج اللي كنت نحيته رحيته. درت له سنينات نتاع ثوم شويه مطارد شويه ملح شويه كمون شويه زنجبيل. هذه هي لي زيبيس دائما اختياريين. تحبوا ديروا الفلفل الاحمر هذاك. هنا يعني درتها كرات تاعيني بشويه نتاع زيت وديريهم كرات انا ديبول. من بعدها واش راح ندير؟ هنا درت شويه فرينه نرشهم بشويه فرينه ومن بعدها رايحه نحطهم بعد اللي يطيب هذاك الدجاج، لانه هنايا هذون الكرات تاع الدجاج راهم ما ياخذوش الوقت ويطيبوا في ساعه. لهذا رايحه نحطهم بعد اللي يطيب الدجاج. نخليهم حتى يطيبوا هذوك الكرات تاع الدجاج ومن بعد نجي نحيهم. نروحوا للسلق طبعا اللي كنا نقيناه مليح وغسلناه ودرناه هنايا يذبل مع شويه زيت. درت شويه كمون شويه ملح وشويه فلفل اسود. نحركو حتى ينقص الكميه نتاعو. من بعدها نجي المرق يكون طابلي هذوك الكرات نحيهم كامل. شوفوا المرق كيفاش عقاد لي نح كلش. تحبوا تخلوا هنا الكرات قلت لكم انا المره الجايه ان شاء الله راح نخلي الكرات مش راح نديرهم للداخل. ولانه يزكي يعني يزكي لك الطبق تاعك باش يولي عائلي. نح كلش هنا ما نخلي والو. حبيت برك نزيد نعقد هذيك لاصوص لاني مانيش رايحه ندير فيها، لانه عندي هنايا لاصوب معها كشغل طبق مرافق فقط.
نبدا نقلي الخضار اللي عندنا. هذه الحاجه المليحه في هذا الطبق انك ديري فيها اي حاجه عندك باقيه اقليها وديريها. درت البطاطا، درت الكورجيت، انا هذا واش كان فاضل عندي. تحبي ديري فلفل، تحبي ديري باذنجان، واش حبيتي عندك ديري. عندي هنايا صحن حنفرغ كامل يعني تكلمت الطبخ. وعندي البيض دائما على حسب عدد افراد العائله، ندير 3 حبات انا تاع بيض. ونحرك مليح، ندير ملح وفلفل اسود. ولا تحبوا ديروا المعدنوس، نحرك مليح، نمزج مليح الكريمه مع البيض. ومن بعدها واش راح ندير نصف الكميه في السلق هذاك اللي كان طاب، ونصف الاخر رايحه نديرو في الخضار هذيك اللي كنا قليناها. نحرك مليح الخضار هذيك مع البيض والدجاج هذاك اللي كنا فتتناه، نحركها كامل. تحبوا ديروا في اي مول اخر يعني بغض النظر على هذا المول. انا فقط كي شفتهم يعني شفتوا دارج راهم دايرين فيه كامل قلت نديروا بطريقتي. تحبوا ديروا في هذاك المول تاع يعني هذاك تاع 30/10. حطيت النصف فقط من خليط الخضار، وحبيت السلق يجيني في الوسط. هذه الفكره اللي حبيت نديرها. نمشي كامل السلق مع المول. من بعد باش نحط النصف الاخر من الخضار. هنا قلت لكم درت الكرات هذون وندمت عليهم. قلت المره الجايه ما نزيدش نديرهم من الداخل، نخليهم عادي مع لاصوص. بما انني شفتهم يعني شفت هذه الطريقه اللي راهي دارجه ياسر، بصح ما عجبتنيش. من بعد قلت نخلي الكرات مع لاصوص وخلاص. نكمل نصف الكميه نتاع الخضره الاخرى اللي كنت درت، يعني اللي كنت درت نصها من الاسفل يعني هكذاك باش تجيني شغل طبقات. نكملها كامل ومن بعد الى الفرن على 180 درجه. راكم تعرفوها كي تشوفوا البيض طاب والاخر طابت من التحت. اشعلي حبيت تشعليها من الفوق تاخذ لون، تحبي ما تشعليلاش. انا ما شعلتلهاش لاني رايحه نقلب البلا. هنا قلبته. وحاولوا بركي تديروا الورق الخبز مليح، تلصقوه بالزبده في المول باش ما يعني باش ما تلزق لكمش ومن بعد اللي قلبتها كما شفتوا بكل سهوله. درت لها شويه فرماج من الفوق باش تاخذ لون كيما راكم تشوفوا. من بعدها نجي نقطعها ونحطها كيما حبيتوا. ستفوها بشكل طولي بشكل دائري كيما حبيتوا، وعلى حسب واش راكم رايحين ديروها، يعني طبق رئيسي ولا طبق مرافق ولا واش حبيتوا. هنا بعد اللي كملت ستفتهم كامل وحطيته بهذه الطريقه، وحطيت هذيك لاصوص اللي عاقده. هذه الوصفه تاع نهار اليوم. اي حاجه طلبوها مني في التعليقات. الى اللقاء.